السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم خوتنا مع وزارة العرائس. كما عودناكم خوتنا واش كاين جديد رانا نحط لكم. دخلنا بهذه couette couverta الهبوب والشبوب خوتنا، هايلة الله يبارك ما شاء الله. مخيدها ثاني كبار، de 20 de 50، double face خوتنا، les couleurs تاعها كاع شابين، la nouvelle collection. collection خوتنا. هاي ال rose، grenat، marron، ال vert تاعها هايل حسين، الباش تاعها ثاني ما شاء الله، les couleurs هايلين خوتنا، الهبوب والشبوب. شحال درنا لها حسين؟ 550. 550 الف خوتنا، 550 خوتنا، كل بالا تجي design راكو تعرفوا. خلنا هذا. 550 قلنا حسين، ها؟ 550. صح. خل هذا الموديل خوتنا، هذا كان عندنا وخلاص عاود دخل. هذا ثاني deux faces. Les couleurs تاعو كاع شابين حسين، ها؟ ال gris، ال beige. les couleurs هايلين. شحال درنا له هذا حسين؟ 430. هذا شو الجهة تاع الكبش، هاي شوف شحال شابه الله يبارك ما شاء الله، وجهه هذه مع زوج مخايد 430. 430. الاوسكار او كالعادة. خوتنا الاوسكار او كاين منه les couleurs كاع. زيد خوتنا ال couverta تاع 50، تاع 200، 250، 120، كاع كاين كوفرطات. عندنا الشوره خوتنا كاينه منها. خوتنا غدوه الجمعة، جمعه مباركه، رانا فاتحين مور الصلاة باذن الله. خوتنا ال couverta تاع القلمونه تاع ال bébé راهي عاودت دخلت، هي عاودت دخلت، les couleurs تاعها fillettes و les garçons. خوتنا بارطاجيو لنا غير ال live بارك الله فيكم، راكم 250، بارطاجيو لنا غير ال live بارك الله فيكم. مرحبا بكم خوتنا، رانا متواجدين في البليده ولادي عيش، رانا داخل سوق النور خوتنا، في الجواجله رانا داخل سوق النور. مرحبا بكم، عندنا جديد خوتنا، عندنا جديد والاسعار تنافسية خوتنا. هاي خيالية الاسعار خوتنا. هاي دخل هذا couvre-lit تاع دراري، شحال درنا له حسين؟ 110. 110000 خوتنا. ها هو فيه كاع les dessins animés كاع كاين. هاي تاع بنات وتاع ولاد. ولاد وبنات تاع حسين. كاع كاينين كاع. ولاد وبنات كاع كاين. المهم كاينه une balle جديدة. couverta تاع 150. couverta تاع 150 هي دخلت، اي كاينه les couleurs تاعها، marron، ال grenat، ال beige، ال rose، كاع les couleurs حسين. كاباتشينو فاني. هاي كابوتشينو هايل الله يبارك ما شاء الله. كاين الخير خوتنا، كاين الخير. couvre-lit خوتنا تاع 170 وكاين منه double face 3 pièces تاع 170 وكاين منه. خوتنا les rideaux، les panneaux، كاين les panneaux في العريض، كاين 3 pièces 220 تاع الوريده، les rideaux كاين. تاع خوتنا les rideaux تاع الكوزينة تاع الوريده، هذا شحال دار حسين؟ 50. 50 خوتنا، les couleurs تاعو كاع كاين حسين. كاين كاع، كاين ال beige. ال beige. زيد foncé، ال beige foncé و beige clair. beige foncé و beige clair وال vert. هذا 50. درنا له كاع حسين 50. 50 70. كاين هذا 60. هذا 60000 خوتنا، هذا الموديل 60 mille، les couleurs كاع كاين ثاني. كاع crevette وال beige هذا. 60 mille. زيد واش كاين حسين؟ خوتنا السلة une pièce راهي كاينه، شحال درنا لها حسين؟ 80000. les couleurs تاعها كاع كاين خوتنا، les couleurs كاع كاين. 80 les couleurs كاع كاين. خوتنا ال coffre تاع السربيته راهو كاين منه، les couleurs كاع فيه 3 serviettes مع coffre. شحال درنا له حسين؟ 80. 80 ورحي. 80. 80 ورحي. 80. مريقل هذا خوتنا، هذا مريقل. السلة تاع ثلاثة كاين حسين؟ تاع ثلاثة مكاش. ما كاش منها. خوتنا السلة une pièce، هذا موديل جديد، هذا مريقل هكايا cosmétique ويروح باذن الله شباب. شحال دار حسين؟ 120 mille. هذا مريقله فيها les couleurs تاعها grenat. خوتنا ال porte-chaussures بزاف سقسيتو عليه، راهو دخل بقوة خوتنا، راهو بقوة. شحال درنا له حسين؟ 200. 200. blanc، rose، cappuccino، غير les couleurs تاع العرايس هايلين. خلنا sortie تاع les pompons ويش. خوتنا ال sortie تاع ال pompons، les couleurs تاعو كاع كاين حسين. les couleurs كاع كاين. عندك هذا. كاين هذايا. pièces بالبليغه، سربيته كبيره. بنتوفه، سربيته كبيرة صغيرة و assorti تبع مريقله. هذه la couleur rose fuchsia. كاين هذه كروفات. كاينه هذه كروفات. كاين grenat. البوردو خاوتنا. بوردو. بوردو شباب هذا، الله يبارك. كاين الموف. مازالت ال beige وال blanc. مازالت الباج خاوتنا وال blanc، ال beige وال blanc. زيد حسين، واش كاين ثاني؟ تاع 120 كاين. les sandales اللي خاوتنا تاع 120 mille راهم كاينين الالوان. عندنا tapis صغير، كاين les couleurs. عندنا هذا couloir 3 متر 270 بال rond خاوتنا. ال tapis تاع الكوزينة راهو كاين منه، راهو كاين منه خيرات. tapis تاع الكوزينة خاوتنا 3 pièces 150. حسين، salle de bain كاين؟ كاين 3 pièces. salle de bain 3 pièces، شحال درنا لها هذه حسين؟ شحال؟ 75 هذه خاوتنا، solde 3 pièces 75 تاع la cuvette وهذيك تاع salle de bain والكبيرة كاع 100 75 زوج. شحال حسين؟ 3 pièces، 3 pièces 75. 3 pièces 75، زوج ب 150 خاوتنا، زوج 150. خاوتنا. مخده تاع دراري كاينه 10,000 ورحي. هذه مطرحه هذه خاوتنا، حاجة الله يبارك، اغسل له عاود تاع دايما. هاي مريقله 10,000. فيها تاع dessins animés كاين خاوتنا، فولا ستيبرمان، توم اند جيري كاين، قلنا pot chauffeur كاين خاوتنا. الشورى تاع البروكار تاع 100,000 كاينه، كاينه كاع les couleurs تاعها، كاين les sortes تبع. عندنا les modèles ماشي غير تاع les pom-pom اللي طلع، كاين تاع 310، كاين تاع حاجة شابه بيبيلا كيما هذايا 690. عندنا les modèles، كاين الخير. مرحبا بكم خاوتنا. les housses، housse imperméable في البلاصة 190، وعندنا في ال deux places 260، 260 بالمخايد هذو خاوتنا. هم les motifs لوي فيتون، غوتشي، كاين شانيل، كاين ديور، كاين بزاف les designs. في البلاصة 190، deux places 260 الف خاوتنا. ال housse deux places 60 الف، une place 40. les nappes كاين. في كاع الالوان. حسين، هذه الباله تاع 180 ولا تاع 290 هذه؟ خاطش خلاص ال imprimé تاعها تاع 180 خاوتنا. كوفيرطه تاع 180 كاينه، وري لهم حبه حسين، بزاف يحوسوا عليها هذه، هاي. شحال يحبوها هي. الله يبارك، ما شاء الله، وقتها حسين. ها هي 180 مريقله خاوتنا، مريقله ها هي، ما شاء الله، الله يبارك، 180 في ال deux places. عندنا هذه ال à carreaux، شحال درنا لها حسين؟ 50. 150 خوتنا، deux faces 150، deux faces 150. اسعار ما شاء الله خوتنا. مرحبا بكم، رانا متواجدين بليده ولادي عيش، حي جواجله، رانا داخل مركز تجاري النور، داخل سوق النور خاوتنا. و les couleurs هبال خاوتنا، les couleurs تاعها هايلين. عندنا ال à carreaux هذه في السام، شحال دارت حسين؟ 90,000. هذه هايله، لوكا جاي غير وقتها، مريقله ما شاء الله. les plaids هذو. ورم les plaids، ايه هادو تاع 120 mille كاينه خاوتنا، هاي كاينه خيرات. ها هي 120,000، هاي كبيرة وافيه ما شاء الله، 120. زيد واش كاين حسين؟ خاوتنا ال couette تاع الفيتنامي كاينه منها شوية les couleurs، كاينه البضاعة اللي يريدوا كاين. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. بارطاجيو لنا غير ال live هذايا. رانا متواجدين في البليده ولادي عيش، حي الجواجله، رانا داخل سوق النور. التوصيل خاوتنا، التوصيل 58 ولاية باذن الرحمن à domicile خاوتنا. واش الرقم تاع 5؟ او خونا عماد، بعثوا له في الواتساب ولا فايبر، يتهلا فيكم باذن الرحمن. الاسعار ثانيك ما شاء الله عنده. واش قلنا ال numéro؟ 05. 05. 54. 54. 95. 95. 59. 59. 16. 16 مع التالي خوتنا هذا، اتصلوا به. الله اكبر، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد عيش، حي الجواجله، رانا دخل مركز تجاري النور خاوتنا. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.